دخلوا. صورة صورة صورة. الخدمة والاسعار جميلة. الله يحفظك. محمد دخلوا. اخويا دقيقة برك، جايتني سلعة نحطو كاميون بعد نهضروا دوك من بعد معاك الخدام. راني داير live، دقيقة برك. محمد اوقف معاه، شوفوا شوفوا. دخلوا يا موح يا موح دخلوا. فوت في هذا بصح. يلا خلاص خلاص. روح. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خوتي احبابنا ناس الخير، ما شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. جمعة مباركة، ربي يتقبل منا كامل وربي ينصر اخواننا الفلسطينيين ان شاء الله يا ربي. كما العادة والعوايد، arrivage جديد، سلعة جديدة مع ال ferme، toujours جديد خوتي، دايما دايما جديد. ثلاثة والجمعة toujours جديد ان شاء الله. سلعة بسم الله ما شاء الله، ثنية الخرفان، سلعة سمينة الله يبارك، سارحة وعالفة عليك. خير خويا، نتحداك ما تقدرش تخير، ترفد واحد تلق الاخر. بسم الله ما شاء الله. خوتي الموقع رانا في بريدية، بلدية هراوة الجزائر. كان بزاف سقساونا على البلاصة وين رانا، في بريدية هراوة الجزائر العاصمة. الكبش تاعك خلي عندنا m'assurer tous risques، ياكل يشرب حتى la veille تاع العيد. نهضرها ونعاودها كيما كل خطره، m'assurer tous risques. نعاود 16 ونص، 17 ونص les prix عندنا، من 15 ونص وطلع. خاوتي راكم تسقسوني على les prix، les prix عندنا من 15 ونص وطلع. هذه هي. رقم الهاتف 055 16 08 15. مرحبا بالجميع. كيما هذا اللي موراك هذا؟ هذاك 16 ونص. خروف ولا ثني هذا؟ خروف خروف. والحق الكامل ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد يا ربي. بسم الله ما شاء الله، يا ربي وقوينا ان شاء الله يا ربي، والهلا تحرم مؤمن ان شاء الله يا ربي. لاباس مرزاق، الحمد لله. هاي قاري هنا، نحطوه هنا كالعادة. كاين كاين. سيح لحيلو هذا الله يعيشك. سلامة. بسم الله بسم الله بسم الله. السلام عليكم جلالي، لاباس؟ السلام عليكم. بسم الله ما شاء الله. زيد زيد جلالي، زيد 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 زيد. ça va ça va. كلش ها. عاود اقلب عاود. Ça va ça va. لاباس جلالي. محمد، اصبر يجي جلالي من تبس، ما يهربوناش. غلقنا الجهه هذه، دخلت الاخرى ياك. مرحبا بكم العزيز محمد. واحد يوقف لنا منا، اروح وقف منا، الله يعيشك. بسم الله، بسم الله، بسم الله. حبة خوه باش يحبس، حبة خوه. بالعقل موح موح. ايه حاضر. خاوتي، درنا برك شويه منا باش يهبطوا. شد موح. ستيف، نوضوا موح، نوضوا. محمد، كون زدت جبت واحد ولا زوج ومن بعد تدخل. شحال السومه تاعهم هذيك؟ مازال دقيقة برك، الله يحفظك. عندنا من 15 ونص واطلع. اجبد اجبد. راح اطلع. محمد، غير واحد، اطلع اطلع. اجبد هذاك، اجبد اجبد. اصبر يا محمد، اصبر. نور هذاك، نور هذاك اللي راح يقتلهم هذاك. نور، نور ذاك البعير، نور. اي نور، طلع. تبعوا شويه موح. بدا شوي، بدا شوي. خوتي، خلوهم برك يروحوا ليه شويه ونطلقهم ليها. ها جلالي، اطلق كاميون الله يعيشك. ها انت خير جلالي، جلالي. اه لا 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 لا، روح دير، اسمع، زير شويه منا برك، كي يخرجوا شويه الناس ديروا له بلاصه. روح، اه عند الباب، صح، شويه منا باش يقدروا يدخلوا. جيبهم منا تعضوا، خليها، معليش، روح. شنو انا؟ الله يبارك فيك. بصح هذوك رجعتوهم؟ ما عندنا من 15 ونص وطلع. من هذا؟ ورا، لا لا، ماشي من هذا. السلعه تبدا من 15 ونص وطلع. دقيقه برك خاوتنا، خلوهم برك يروحوا ليه، الله يستركم. محمد، هيا، خليه يروحوا ليه، خليه يروحوا ليه. اجبد واحد ولا زوج يروحوا ليه. موح، اجبد. زيد جبد واحد موح، زيد جبد واحد. دوروا، شوف خوه يروح، دوروا. وراه هذو 16 ونص، 17 ونص منه. بسم الله ما شاء الله. خاوتي مرحبا بكم كامل. موقع رانا بريديه، بلدية هراوة، الجزائر، 055 16 08 15. مرحبا بالجميع. شكرا خاوتي، تهلاو في روحتكم، سلام، صحة.